السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع سمبوسه بالعجين الاصلي، ساهل واي واحد يقدر يوجده، وحشوه اكثر من رائعه، بسيطه واقتصاديه. اكيد الا جربتوا هاد السمبوسه ما غتستغناوش عليها في شهر رمضان ان شاء الله. كنبغي نشكركم على تواصلكم معايا وتعاليقكم ودعمكم الدائم ليا. بالنسبه للمقادير ديال هاد السمبوسه، اول حاجه العجين. انا عندي هنا نص كيلو ديال الدقيق ابيض نوعيه جيده مغربل، هنايا 2 معالق كبار ديال المايزينا. هاد المايزينا ولا بد في هاد العجين باش كتعطيها واحد الطراوه وكيجي هشيش. وعندي 2 معالق كبار ديال الزبده نباتيه لينه من في حراره الغرفه. عندي شويه ديال الملحه، معلقه صغيره ديال خميره كيماويه بيكين باودر. عندي هنايا 200 مليلتر ديال الماء عادي بارد بحراره المطبخ. انا ملي غنكون ناجن ان شاء الله غنوريكم الا حسب الدقيق، كاين اللي غتزيدوا شويه كاين اللي غادي تنقصوا. وبالنسبه للحشوه عندي هنا 3 د البطاطا سلقتهم بالقشره ديالهم. عندي فلفله حمراء صغيره قطعتها طريفات صغيورين، فلفله خضراء حتى هي قطعتها صغيوره. عندي القزبر ومعنوس هنا قياس 3 معالق كبار، 2 تومات كبارين شويه قطعتهم طريفات صغار. وعندي هنايا طريف ديال سكينجبير طري. وبالنسبه للعطريه بيان سور الملحه، البزار، عندي السودانيه هنايا، الكمون، القزبر يابس انا غنستعمل معلقه صغيره. وعندي هنا العطريه ديال مكسيكيه حتى هي غنستعمل منها شويه. غنبداو دابا نشكلوا العجين ديالنا. غندير انا شويه د الملحه، معلقه صغيره د العطريه ما كاملاش من حسب الذوق. وهنايا الخماره غندير معلقه صغيره ديال العطريه، شوفوا معايا معلقه صغيره. وغندير هذيك مايزينا والزبده، شوفوا معايا راه بحراره المطبخ باش كتجيكم ساهله. غنحاول نبسبس هاد الطحين كله بهاد الزبيده. اللي بغى يعجنها بالعجان يعجنها، ولكن راه كتجي خفيفه ما غاديش تشدلك بزاف. غنبدا نضيف دابا في الماء. كي قلت لكم راه الماء خديته من الروبيني، ماشي ماء سخون ولا دافي، عادي. انا غنجي قدامكم وغنوريكم شحال غادي تدي ليا ديال الماء. في 4 كاس ديال الماء وغنشوف. انا فضلت اليوم نعجنها بيديا باش نعرف القياس ديال الماء بالضبط شحال غادي ياخذ لي. صافي هنا دات ليا كاس وربع ديال الماء، ولكن ماشي كاس عنبه. هذا الكاس راه كيهز 200 مليلتر، هذا الكاس 200 مليلتر ديال الماء. بعد ما جمعت العجين شوفوا معايا القوام ديالها. انا غندير غير واحد شويه، واحد 2 دقائق 3. انا غندهنها من الفوق بزويته ونغطيها بالسلوفان ونخليها حتى ترتاح. في المقيله غندير 2 معالق كبار ديال الزيت نباتيه، و2 معالق ديال الزيت بلديه. غنضيف الثومه اللي قطعت طريفات صغار، وهذاك سكينجبير الخضر انايا حكيته في الحكاكه رقيق. وانتوما حسب الاختيار ديالكم، اللي بغى يكثر منه شويه يكثر، كيجي المذاق ديالو مع هاد الحشوه كيجي لذيذ.
عندي الفلافل، فلفله حمراء، فلفله خضراء. غنشحر مزيان هاد الفلافل، نغطي عليهم واحد شويه، واحد ميم با 5 مينوت ونص. بعد ما تشحروا لي الفلافل هنايا وطاحوا، غنضيف الملحه حسب الذوق كي كنقول دائما. الابزار غنضيف نص معلقه صغيره، معلقه ديال العطريه صغيره، معلقه صغيره عامره ديال الكمون، والفلفله السودانيه انا غندير غير نص معلقه، وانتم لكم الاختيار اللي كتعجبوا الحار يديرها. وعندي هنا القزبر يابس، غندير معلقه هكا بومبي القزبر يابس كيجي كينكه هاد الحشوه بزاف. وعندي هاد العطريه ديال شوفوا معايا عطريه مكسيكيه، راه الثمن ديالها مناسب، ندير معلقه صغيره بومبي، الثمن ديالها مناسب وكتكون واجده في لي سوبر مارشي. عندك هاد الثومه وهاد العطريه والفلافل كتواتر بزاف، كتجي زوينه. وهنا هذيك البطاطا، وهنا هذيك البطاطا انايا معكتها بالفورشيط، انا غنزيدها على هاد الفلافل. هاد المرحله انا غنقص البوطه مزيان وغنخلطهم باش تنسجموا لي العناصر كلها. بعد ما خلطت مزيان العناصر وانسجموا ليا، انا غنضيف هنايا القزبر والمعدنوس، قياس 2 معالق كبار ولا 3. شحال ما درتي القزبر والمعدنوس كيجي زوين، يجي لذيذ فيها. وغنطفي عليها، غنخلطها مزيان، نخلط هادشي مزيان ونخليه حتى يبرد، عاد ندوز نقادو السمبوسه. شوفوا معايا هنا انا خليت العجينه ارتاح الوقت اللي بردات ليا لافارس، كيجي رطب وزوين. انا نقسمو على 3، نخليه على جنب. حاولوا تطلقوا العجين ديالكم، ديروا شويه ديال الدقيق. شوفوا معايا انا طلقت هنا العجين، من الاحسن يكون رقيق باش تجيكم خفيفه. غنطبعها بهذا الطابع عندي كبير، انا غنستعمل هاد السمبوسه، واللي ما عندوش ماشي مشكل، يقدر غير يستعمل غير هذا ويطويها على زوج. نتوما تشوفوا معايا انا غندهن الجنيبات بالماء عادي. غندير دابا الحشوه، حاولوا الحشوه ما تكونش بزاف. هاد المعلقه كبيره انا ما درت غير النص ديالها. ديروا الحشوه ديالكم الوسط وسدوا بحال هكا وبركوا عليها مزيان. واخا يبقى لكم شويه من الجناب خرج ديال العجينه حيدوا، بركوا عليها كتخرج لكم هي هذيك. شوفوا معايا بهذه الطريقه كتجي ساهله، كتسد من الجنيبات بلا ما تحاولوا تسدوها بالفورشيط ولا. شوفوا معايا الشكل ديالها وكيجيو نفس القياس.
وحده اخرى. حاولوا العجين ديالكم تجبدوها شويه بحال كتكبروها. شوفوا معايا غندهنها بشويه ديال الماء من الجناب باش تسد وما تحلش لينا. انا دهنتها غير بيدي، الا عندكم شي بانسو بغيتو تدهنوا بيه دهنوا. والحشوه كنديرها الوسط بحال هكا، غير نص معلقه كبيره صافي، وكتسدوا عليها. حاولوا دائما صافي، هاهي تسدات. شوفوا معايا كيجي الشكل ديالهم زوين ومقاد وقد قد. وانا هاد البلاطو رشيت عليه شويه ديال الطحين، وغنكمل هاد المقادير اللي عندي كلهم ونتلاقاو ان شاء الله باش نقريهم. هنايا درت الزيت سخن، غنرمي ندير هاد السمبوسه ديالي تقلى. ونصيحه تكون العافيه ما مجهداش، تكون غير ماشي خفيفه، المهم موين تكون. شوفوا معايا هنايا تحمروا خداو هذا اللون الذهبي. انا غنديرهم في شبيكه في الورق النشاف. راه دغيا كيتقلاو هادو وكيجيو خفاف وما كيشربوش الزيت. ومن الاحسن ديروهم هكا شي مقيله تكون غارقه باش حتى الزيت ما ديروش فيها نتوما الزيت بزاف، ما تهز لكمش بزاف. بقاو تقلبوا فيهم حتى يتحمروا. شوفوا معايا الشكل النهائي السمبوسه اليوم كيف جاو محمرين كيشهيو لذاذين وكيجيو جد اقتصاديين. غير بنص كيلو ديال الدقيق شو شحال عطاونا ما شاء الله. انا كان ليا شويه ديال العجين وتقادت لي لافارس ودرتها بالفرماج مربع. شوفوا معايا حيده كيجيو كيشهيو. انا نوريكم حتى لافارس كيفاش جات، وكيجيو طايبين حتى من الداخل وناشفين. وبالصحه والراحه، والى فيديو قادم ان شاء الله. والى عجبتكم الوصفه اليوم ما تنساوش تدعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي.